النوب هسه بس ارد وكض الفيس مالك ولا على والديك انت والموبايل مالك. يما. ابن الكلاب، هي هاي مرة تمساح قاطين هاي. يا تمساح قاطين. اي خيه. اي 10. حاضر. 10 شنو؟ ايش ماخذين 10؟ تشوف ايش كبرها. بالعباس اعتبار بيت مربع. اقول لك تبارك. عمي. انت عود ليش السنة الجاية ما ترشحين لي الانتخابات والتسلسل مالي ايش ثدي؟ ما اللسان مو قايلت لك لا تضحك على العالم، والله تسوي سوالف. يا يبا. اي والله كون ترشحين السنة الجاية. اي ترشح ما شاء الله، تحلب من كل مكان. يا صفا. اسكت. نمول. انا ثالث متوسط. متوسط. اي وراح اكمل ان شاء الله، بس انجح اكمل اروح كليه. انت درست شو؟ شلون بكيفك بعد خالتك تطيرين من ثالث الكلية شلون مثلا؟ هاي تاخذ خاوة. حسب خبر، لان تعرفين ببنتك شنو؟ شقاومه. شقامة. إيه. بالدراسة شقامة، بالاكل ما اخذ شقامة. شايف الدراسة شنو هي؟ قطار. يما انت ايش علمتيني؟ علمتك. اي يما. دجاجة مسلوقة وش.